الولاد ذوي القدرات الخاصة في بعض منهم اللي هو يعني بيبقى درجة الصوت بالنسبة اللي بيتعامل معاه مهمة جدا، لأنه ممكن ينزعج من صوتك العالي وانت بتتعامل معاه. ما تحاولش ان انت ترهبه او تحاول تعلي صوتك بشكل مبالغ فيه، لأن ده ممكن يوجه ذهنه وانتباهه لحتة الصوت، فما بقاش مركز معاك. فدايما الأخصائي اللي شغال مع الولاد ذوي الاحتياجات الخاصة وكل من هو مهتم بالتعليم والتدريب لهذه الفئة لازم يختار درجة الصوت المناسبة، سواء لتصنيف الإعاقة أو كمان لقدرات وسمات هذه الإعاقة. زي مثلا الولاد التوحديين، انت النهارده ما تقدرش طول الوقت ان انت تعلي صوتك او تكلمه بصوت عالي، لان ده هيخليه ان هو ممكن يحط ايديه في ودانه، وانت كده بتسبب له مصدر ازعاج جامد جدا. لكن لازم وانت بتتعامل معاه تختار درجة الصوت الملائمة ليه، وبرده كمان وجهك بتعبيراتك بنظراتك ما تبقاش مخيفة بالنسبة له، عشان يقدر يتعامل معاك بشكل مريح. فقد كده درجة الصوت وانت بتتعامل مع الولاد ذوي الاحتياجات الخاصة بتبقى مهمة جدا، وهي دي اللي بتقدر من خلالها توصل المعلومة للولد وتحاول تعلمه بشكل جيد. اعتقد دي نقطة جديرة بين كل الاخصائيين واللي بيتعاملوا مع الولاد ذوي الاحتياجات الخاصة يحطوها في الاعتبار.